السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني قوي قوي قوي. جايه لكم النهارده بفيديو جديد ومختلف، هو عباره عن دردشه كده وموضوع حابه ان انا اتكلم معاكم فيه. قبل ما ابتدي برحب بكل حبايب قلبي الجداد. لو انتي اول مره تشوفيني او تشوفي القناه بتاعتي، انا منى ودي قناه منمن احمد. برحب بيكي وبرحب بكل صحابي وحبايب قلبي. يا ريت لو انتي مش مشتركة في القناة بتاعتي تشتركي في القناة وتفعلي الجرس بتاعها عشان يوصلك كل جديد من فيديوهاتي. ويا ريت كمان تعملي لايك للفيديو وتقولي رأيك تحت في التعليقات. لو انتي عندك اي سؤال او لو عندك اي حاجة بتعلقي فيها على الفيديو، تقولي لي رأيك فيه يعني. جاي لكم النهارده بفيديو حلو جدا جدا، وهو اول فيديو هعمله او اول فيديو في السلسلة اللي انا حبيت اعملها، وهي تجهيز العروسة للجواز. اول حاجة هبتدي بيها وهي التجهيز النفسي والمعنوي. معلش ان الشمع مطفي، والله كانت والعة بس المروحة طفتها. معلش الجو حر عندنا، يعني احنا في مصر في القاهرة الجو عندنا ابتدى يحرر شوية. حابة ان انا اتكلم معاكم زي ما قلتلكم في تجهيز العروسة النفسي والمعنوي. وده انا شايفاه بصراحة ان هو اول حاجة حابة ان انا ابدأ بيها. حاجة مهمة جدا. التجهيز النفسي والمعنوي، بمعنى ان انتي لازم تكوني مستعدة على الحياة اللي انتي داخلة عليها. انتي لازم تكوني عارفة كويس جدا ان انتي داخلة على حياة جديدة، على عالم تاني. انتي في البيت اهلك شوية ممكن تكوني مرفهة، ممكن تكوني مش شايلة المسؤولية كاملة. حتى لو انتي شايلة المسؤولية بس ما بتبقيش شايلة المسؤولية كاملة، طبعا بيبقى مامتك ربنا يخليها لك وباباكي واخواتك، فبتبقى المسؤولية متقسمة عليكم كلهم، عليكم كلكم. وطبعا المسؤولية الأكبر بتبقى على الأم والأب. فانت لما هتبقي زوجة، يعني معنى كده ان انت هتبقي مكان مامتك، هتبقي مسؤولة عن زوج وهتبقي مسؤولة عن أولاد. انا معلش ان انا متلخبطة شوية، يمكن عشان اول مرة اتكلم معاكم في موضوع يعني كلام ودردشة. بس انا محدده لكم اكتر من نقطة عشان ما لخبطكوش معايا. هتكلم معاكم فيها. تمام. اول حاجة، في بنات كتير فاكرة ان الجواز عبارة عن حب ودلع وشهر عسل ويا حبيبي وحبيبتك وتليفونات، وزي ما اللي بيحصل في الخطوبة وقبل الخطوبة والكلام ده. هو مش كده خالص، او مش كده خالص. هو طبعا الحاجات دي بتبقى موجودة بس مش بتبقى موجودة على طول. يعني هتلاقي في اول الجواز طبعا بيكون في خلافات، مع اختلاف طبعا ان يعني ده اختلاف طبيعي بينك وان يحصل خلافات، لان طبعا انتي بتعيشي مع حد مختلف عنك، مختلف من ناحية البيئة، من ناحية التكوين، من ناحية الطباع، من ناحية العادات. يعني طبعا بيئتك غير بيئته، يعني المكان اللي انت اتربيتي فيه غير اللي هو اتربى فيه. التكوين نفسه انت متربية بشكل معين. مش عارفة اوصل لكم قصدي بالظبط، بس هو بتبقى معنى اصح طباعك غير طباعه. كل واحد بيبقى ليه طباع وبيبقى ليه حاجات كده جوانية مختلفة عن التاني. تمام. فانتوا هتاخدوا وقت شوية عبال ما تتعودوا على ده، بس انت لازم تكوني عارفة النقطة دي علشان لما تتحطي فيها او لما تحصل ما تتقبيش وتبقي بقى ايه تقولي لا ده انا مش عارفة ايه ده الجواز وحش ومش الجواز وحش. لا، هو ما بيبقاش وحش، ده بتبقى حاجة طبيعية جدا جدا ان ده يحصل، لان زي ما قلت لك انتوا بتبقوا اتنين مختلفين بتيجوا تعيشوا مع بعض. فانتوا الموضوع بياخد فترة وبعد كده خلاص بتعدي، كل واحد بيعرف طباعه التاني. ويا ريت طبعا لما كل واحد يعرف طباع التاني بتبقي خلاص عرفتي ايه اللي يضايقه وهو بيبقى عارف ايه اللي يضايقك، فبتتجنبوا اي حاجة تضايق التاني، فبالتالي بتتجنبوا اي مشاكل. تمام. وعايزه اقول لكم طبعا يعني مش محتاجه ان انا اقولها ان لازم يكون في بينكم تفاهم، لازم يكون في بينكم احترام، لازم يكون في بينكم صراحه ووضوح. دول 4 حاجات بتبقى مهمه جدا جدا في اي علاقه، بالذات العلاقه الزوجيه. يعني انت دلوقتي هتبني معاه اسره وهتبني معاه حياه، فانت لازم يكون في بينكم ثقه، لازم يكون في بينكم وضوح، يعني تكوني واضحه معاه في كل حاجه وهو طبعا يكون واضح معاكي في كل حاجه. لازم تكون في بينكم صراحة. الصراحة دي مهمة جدا طبعا، ان محدش يكذب او يخبي او اي حاجة. الاحترام طبعا يكون موجود، ودي من الحاجات المهمة جدا جدا جدا.
طبعا انتي هتستعيني بالله في كل امورك باذن الله، ربنا هييسر لك الحال. وحاولي ان انتي يعني تقربوا انتوا الاتنين من بعض، وربنا باذن الله هيبارك لكم في حياتكم، وهيرزقكم ان شاء الله بالذريه الصالحه. حابه كمان اتكلم عن ان زي في اول الحياة ما هيحصل مشاكل وهيكون فيها حب برضو. انا ما قلتش ان المشاكل هتكون منع للحب والكلام ده، لا، هيكون فيه حب، بس هيكون فيه اكيد شوية اختلافات. لازم تقفي جنب جوزك وتبقي سنده، وتقعدوا مع بعض كده وتتكلموا وتأسسوا حياتكم. لازم يكون في نقاش ما بينكم على طول. وعايزة اقول لكم كمان نقطة مهمة، ان الفيديو ده انا بعمله وهعمل طبعا فيديوهات تانية بخصوص يعني بخصوص المواضيع دي، لان بيبقى في مواضيع تحت السطور. يعني انا مثلا هتكلم عن حقوق الزوجة وحقوق الزوج، انت ازاي تعرفي تتعاملي، وطبعا ده بيبقى بناء عن قراية ومواضيع كتير انا ببحث عنها، ما بتكلمش من دماغي او عن تجارب حد. ودي حاجة انا هتكلم فيها دلوقتي، ان ما تاخديش كلامك من، يعني ما تاخديش كلامك من تجارب حد. يعني انا يعني انا لسه ما مرتش بتجربة، لسه انا معاكم زيكم. بتعلم، بحاول يبقى عندي توعية للجواز وما بعد الجواز، واجهز نفسي نفسيا، بحيث ان انا لما اتحط في وابقى زوجة وابقى مسؤولة، اقدر ان انا امشي الدنيا بتاعتي واقدر اتعامل. تمام. فانا هرجع لموضوعنا، ان انتوا تقعدوا تتفقوا وتأسسوا حياتكم. وفي حاجات بتبقى، يعني مثلا انت خلاص عرفتي مميزاته وعرفتي عيوبه، او عرفتي اللي بيزعله، واكتشفتي مثلا ان جوزك عصبي، فانتوا تتفقوا. انت عصبية مثلا وهو عصبي، فانتوا تتفقوا طيب لو حد فينا اتعصب عن التاني يسيبه يمشي، وهنهدى شوية وهنقعد نتكلم مع بعض. على فكرة الشد او الند بالند ده ما بيبقاش حلو خالص، بيعصب اكتر وبيسبب كوارث. تجنبي خالص خالص جوزك وهو عصبي. ما تحاوليش ان انت تتناقشي معاه او تتكلمي معاه، ابعدي عنه خالص، لان هو فعلا ما بيكونش في، يعني مش هقولك في وعيه، بس مش بيكون مستحمل حاجة. فانتي ابعدي عنه، وبعد شوية تعالي عاتبيه. او لو هو يعني لو هو جه يتكلم معاكي، او انتي عوديه ان هو لما تكونوا زعلانين لا ما يسيبكيش زعلانة، وتيجوا تتكلموا مع بعض، علشان الموضوع ما يكبرش جواكي. بالذات يعني احنا كبنات او كستات الحاجات دي بتأثر فينا جدا وبتأثر في نفسيتنا. فانتي حاولي تفهميه على كل حاجة. وعايزه اقولك على حاجه انا المفروض كنت اقولها لك في الاول، ان انت لازم جوزك باذن الله تبقي واخداه على حب، او مش حتى لو مش واخداه على حب او عن طريق اي حاجه. زي ما بيقولوا كده جواز تقليدي، لازم تكونوا على الاقل متفاهمين، ولازم تكوني راضيه عنه 100%. يعني لازم تكوني راضيه عن جوزك 100%. تمام. طيب، انا بس كل اللي بطلبه منك ان انتي حاولي تقرأي كتير في المواضيع، حتى لو ما بتحبيش القراية ممكن تبحثي على اليوتيوب. ممكن يعني حتى بعد الجواز ممكن تفضلي ان انتي تتعلمي وبتاع، مش كل ثقافتك تبقى محدودة في الافلام والبرامج والمسلسلات والحاجات دي. لا، حاولي ان انتي تنمي نفسك اكتر، يعني تكبري دماغك اكتر، حتى لما تيجي تتناقشي معاه هو هيحس ان انتي فعلا عارفة تتعاملي في مواقف كده. وفي حاجات بتحسس الزوج ان انتي لا فاهمة وعارفة تتعاملي وكده، فدي حاجة مهمة جدا. آه، بس انا مش عايزه اطول عليكي في الكلام، بس كل اللي انا ببقى يعني كل اللي انا بقوله لك ان انت تبقي لازم مجهزه نفسك نفسيا ومعنويا للحياه اللي انت داخله عليها، ان انت تكوني مستوعبه المسؤوليات اللي بتبقى عليكي والحقوق. وطبعا هو لازم يكون عارف حاجه زي كده، انت قولي له برضو اقرا، خش واسمع وتعرف. بس اهم حاجه بطلبها منك، ان انا مش عايزاكي تاخدي كلامك زي ما قلتلك عن تجارب حد. يعني سيبك من اي حد، حتى لو قريب منك، اي كلام بتسمعيه، اي حاجة حتى لو شفتيها قدامك، سيبك من اي حاجة. كل حد ظروفه بتختلف عن التاني. حطي دايما جواكي وفي دماغك ان جوزك مش زي جوز فلانة، ان جوزك مش زي جوز علانة. انتي جوزك مختلف، وهي جوزها مختلف عن جوزك، فانتي الدنيا مختلفة. كل واحد بيبقى ليه طباع، وكل واحد بيبقى ليه دماغ، وكل واحد بيبقى ليه تفكير. فانتي ما تاخديش ان اللي حصل ده هيحصل معاكي.
يعني لو حصل حاجة كويسة فانت خدي الجانب الايجابي منها وسيبي الجانب السلبي. بس كده يا بنات، عشان ما اطولش عليكم، اتمنى ان انا اكون فدتكم بالمعلومات البسيطه اللي عندي، وباذن الله انا بجهز لاكتر من حاجه. انا عارفه ان في بنات كتير طلبت مني الوصفات والماسكات والحاجات دي، انا والله شغاله عليها وبجرب حاجات. بس انتوا عارفين انا مش بحب اطلع اقول حاجه، انا ممكن اجيب لكم وصفه من اي حته واطلع اقولها وخلاص، بس انا بحب اجرب الحاجه علشان فعلا لما اقولك ان هي هتفتح او هتعمل او هتنعم او كده، يبقى فعلا ده نتيجة هتشوفيها. انا بحبكم جدا، ربنا يخليكم ليا حبايب قلبي. اتمنى ان انا اشوفكم تعليقاتكم تحت في التعليقات. عايزه اقول لكم على حاجه كمان، البيجي بتاعتي على الفيسبوك اسمها منمن احمد، هتلاقوا كل المواضيع دي بتكلم فيها عن طريق كتابه. الناس اللي بتبقى مش عارفه تتفرج على فيديوهات او عندها باقات او مش بتعرف يعني تستمتع بالفيديو كويس، ممكن تقريها عن طريق موضوع انا كاتبه الموضوع اللي انا اتكلمت فيه النهارده ده كموضوع، ووضحت فيه اكتر من نقطة من اللي انا اتكلمت فيهم دول، وممكن اكون كمان ناسية كذا حاجة بس هي هناك. فانا هوريكم دلوقتي البيج بتاعتي عاملة ازاي، وهوريكم المواضيع اللي بتنزل فيها. وزي ما قلت لكم انا بنزل فيها كمان بوستات عن الميك اب والعناية بالبشرة والعناية بالشعر، وهتلاقوا فيها حاجات كتير. وعلى الانستجرام كمان هتلاقوا على الصفحة بتاعتي حاجات كتير، يعني اللي بينزل على البيج بينزل على الانستجرام. هتلاقي فيها كل فيديوهاتي، لو انت فاتك اي فيديو او عايزه يعني تشوفي اي حاجه، فتعالوا مع بعض نشوف البيج بتاعتي عشان لو عايزين تدخلوا عليها. اهي يا بنات، اتمنى بس ان يكون التصوير واضح. هي اسمها منمن احمد، وده شكل الصوره بتاعتها، وده الغلاف، تمام. ودي طبعا القناه، وده الفيسبوك بتاعي، ده الاكونت اللي هو الصفحه، وده الانستجرام، وده تويتر، وده البلوج بتاعي. هتخشوا على اي حاجة هتلاقوا نفس المواضيع، مفيش اي مشكلة. وفي على فكرة حاجات بتنزل مختلفة، بس اكتر حاجة انا يعني شغالة عليهم هي الفيسبوك وانستجرام وتويتر. اهو دي شكل الصفحة بتاعتي، وده الموضوع اللي انا اتكلمت عليه النهاردة، وهو التجهيز النفسي والمعنوي. وهتلاقوا ان انا كاتبة كل حاجة بالتفصيل، وبنزل برضو حاجات عن الميك اب وحاجات تانية. معلش يا بنات ثواني. ده ماسك كنت عاملاه، الماسك الفحم ده جميل جدا على فكرة. وده برضو ان انتي ازاي تحطي الكونتور لو انتي الانف عندك عريضة او طويلة، يعني في اكتر من حاجات معلومات كده عادية. وهنا متكلمة عن البالت دي تحفة برضو، انا يعني كاتبالكوا كل حاجة، تمام. في اكتر من حاجة انا منزلاها، وبوستات وضحك وحاجات كده. والامواس دي برضو في بنوته كانت سالتني ان انا ازاي استخدمها. انا باذن الله هنزلك فيديو ان انت ازاي تستخدمي الامواس دي، وانا عامله موضوع اهو عليها. اتمنى ان انتوا تخشوا تشوفوا الحاجات دي كلها، في اكتر من حاجه، ان انتوا تخشوا تشوفوا الحاجات دي وتستفيدوا، وان انتوا تكونوا بتستفادوا من فيديوهاتي. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه لو كنتي اول مره، وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. وما تنسيش تسيبيلي تعليق تحت عشان اعرف رايك في الفيديو. ولو حابين تسالوني على اي سؤال او عايزين اي موضوع اتكلم فيه، اكتبوا لي تحت في الكومنتات، وانا باذن الله هتكلم فيه قريب. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامه يا حبايب قلبي.